هل مر يوم وقلت أنك ستستيقظ مع 7 تماما وهذا ما حدث؟ ففي اليوم التالي استيقظت مع 7 بدون منبه ولا أي شيء، أو أنك تفكر في شخص ما وإذا به يتصل بك في اللحظة ذاتها، وهنا بدون شعور قمت بتطبيق قانون الجذب. تخيل معي أن ما تعيشه الآن من أحداث جيدة أو سيئة أنت الذي قمت بجذبها إليك، حيث قمت ببرمجة عقلك وتركت عقلك اللاواعي يقوم بتنفيذ كل ما قمت ببرمجته بطريقة إرادية أو لا إرادية. فلنأخذ مثال، لنقل أن لدينا شخصان، شخص غني وشخص فقير. الغني خائف من فقدان ثروته، والفقير كل تفكيره في الثروة. فبعد مدة سنجد أن الغني أصبح فقيرا والفقير أصبح غنيا. ولكن لماذا؟ بكل بساطة لأن قانون الجذب يعمل على الفكرة المسيطرة، فعقل الغني مبرمج بأفكار فقدان الثروة، والقانون يطبق على الفكرة سواء كانت جيدة أو سيئة. وهنا علينا التحكم في أفكارنا لأنها ستصبح واقعنا. You know, this secret gives you everything you want: happiness, health, and wealth. You can have, do, or be anything you want. We can have whatever it is that we choose. I don't care how big it is. What kind of a house do you want to live in? Do you want to be a millionaire? What kind of a business do you want to have? Do you want more success? What do you really want? يمكن تعريف هذا المصطلح في فلسفة الفكر بأنه الاعتقاد والإيمان بأن الأفكار سواء كانت إيجابية أو سلبية تستطيع جلب تجارب إيجابية أو سلبية في حياة الأشخاص. وهذا الاعتقاد يستند أصحابه إلى فكرة، وهي أن جميع الناس وأفكارهم مصنوعة من طاقة نقية، وأن الطاقة تجذب الطاقة. أو بتعريف آخر، تخيل معي دماغك مغناطيس، ونحن نعلم أن المغناطيس يجذب الحديد. فبكل بساطة قانون الجذب يستطيع جعل أي شيء مثل الحديد لتقوم بجذبها إليك مهما كانت جيدة أو سيئة، وذلك حسب قدرتك وتمكنك من هذا القانون. فحياتك الآن هي انعكاس لأفكارك. كيف أقوم باستخدام السر؟ يعمل السر على 3 خطوات: اسأل، صدق، استقبل. يجب أن تسأل بوضوح عما تريد. عندما يكون الطلب غير محدد سيتم الخلط بين الإشارات في عقلك، ويمكن أن يجلب ذلك نتائج مختلطة. فليست هناك حاجة للسؤال بشكل متكرر، لأن الكون سيفهم الطلب في المرة الأولى طالما أنه واضح. يظهر السؤال المتكرر أنك تشك في الطلب الذي تم تقديمه. يجب أن تصدق قبل أن تتلقى. من المهم أن تصدق أن رغبتك تأتي بالفعل في اللحظة التي تطلبها. ليست هناك حاجة لانتظار رغباتك. القلق المستمر سينتج عنه فقط طاقة سلبية. وتؤكد الكاتبة على أن الإيمان هو أصعب خطوة. من أجل الحصول على شيء ما يجب أن تشعر بالرضا عنه. تصرف وكأنك اشتريت بالفعل السيارة التي تريدها. ضع خططا للمكان الذي ستذهب إليه أو المكان الذي ستتوقف فيه. ستستمر هذه الإجراءات في إرسال طاقة إيجابية إلى الكون حتى تتحقق السيارة أخيرا. سر السعادة: غالبا ما تعطي الآخرين الفرصة لصنع سعادتك، وفي أوقات عدة يخفقون في صنعها على النحو الذي تنشده. والسبب لأنه يوجد شخص واحد فقط يمكنه أن يكون مسؤولا عن سعادتك ونعيمك، وهو أنت. حتى والداك وأطفالك أو شريك حياتك ليس منهم من يملك التحكم بسعادتك. إنهم ببساطة يملكون الفرصة ليقاسموك سعادتك، أما سعادتك فتكمن بداخلك. السر لاكتشاف نفسك: كل الأديان تخبرك بأنك خلقت في أحسن تقويم،
وأن الله أكرمك وفضلك على سائر مخلوقاته، مما يعني أن لديك تصريحا إلهيا وقدرة سماوية لتصنع عالمك وتصنع ذاتك. لا بد أن تكون دائما على دراية بأفكارك. عندما يترك الذهن ليهرب فإنه يسمح لجميع أنواع الأفكار بالدخول، بما في ذلك الأفكار السلبية، سواء اعتقدت أنك تستطيع فعل شيء أو اعتقدت أنك لا تستطيع، فستجد أنك محق في كلا الحالتين. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.